تحايل تذهب فدوة فدوة روح لي تحايل يا جابر لا تناشي يا جابر هاي يجيت حزني يا جابر قلب ذكرته علي من تمشدي وما ظل مثل ضيمي الذي شفته عتابك زيد آلامي يا عمي وحالي هدمته دفنت حسين ابويا بداية بقبر انا ازالته كليف واضعي ويهيل دمعي كليف واضعي ويهيل دمعي وحيدي ومين يساعدني تحيرني تحاير وتذاك اي حوضك الحسين تحايل اه يا جابر لا تناشي خادم الحسين سيد سعيد الصافي يا جابر هاي جيت حيزني يا جابر قلب ذكرته علي من تنشدي وما ظن مثل ضيامي الذي شفته لا اله الا الله الله اكبر عتابك زيد علامي يا عمي وحالي هدمته دفنت حسين ابويا شلون وبداية بقبر انا سألته كليف واضعي ويهيل دمعي كليف واضعي ويهيل دمعي وحيدي ومين يساعد تحير الله او تذا ساعدة ساعدة للإمام السجاد تحير يا جابر لا يا جابر مار من شايفتك هويتي يعني يا وشي من الله اكبر يا جابر نار من شايفتك هويتي يعني يا وشي من ابد ما تنعدي جروحك وحريت يا جرح ضم دمك يا جابر جسم مليم والذر قميت بيج فوف اليمن وشوف يضلوا عمه شومك يا جابر خاف عليك من انشده فكري وحريت بامري انشده فكري وحريت بامري عليلي وجرح ضاغدني تحيرني تحير شفيت بيه
شبيبي المصطفى الأكبر ذبيح وبيد دم مخضب وعاين جيس مليم ويذر يا جابر مين قميت منك وحق جدي علي حيدر توجيتي على وجهي القاع رديت انهار لكن ما اقدر حنا ظهري ونفيض صبري حنا ظهري ونفيض صبري اخويا وفيك دبيدن تحيرني تحيرني يا جابر لا وشفيت لما وقع عمي الكفيلي وقيط عوي الكفي تعم الخيل نتيل عباس بظهر محني ابو يا حسين وعمد هالخيم طيحها وجذب حسرة تهيل لي العين وشوف انوار لدي بحيرة وحيدي بوين يتي الصوبيا انقطع نحري انهشم صدر انقطع نهشم الخطر أصبح يهددني تحيرني تحيرني تذكرني تذكرني يا جابر لا بعد مرة جاوبني بعد مرة تحير تحكي اليوم زينب ايش تقول ويا اخوها الحسين شلون ليله هالليله خلي قلبك الان في كربلاء وشوف نساء كل وحده تقبل قاعده قلت الظهر 40 يوم الام مفارقه ابنها الاخت مفارقه اخوها عندما وصلوا الى كربلاء كل عزيزه طاحت على قبر أو زينب جت تعد قبر أخوها الحسين الأبيات هذه أقرأها وتسمعني سيدتي زينب تقول لمات أن مات أن أنين الناس كلها مات أن خذ واروح لدمعتك يا أبو دمعة الرخيصة ها الدمعة ترخصها للحسين غالية غالية اي والله يقول مات أنا أمين الناس كلها مات أنا وأخوي حسين ماضي مات أنا يا تقول للشمر من حزم ريدك خويا مات أنا مات أنا جت سولف للحسين ها تقول للشمر من حز وريدك مات أنا أنا شفت ورطمت وجهي بدي شفت ورطمت وجهي
حسين يا ابن ام الاشد، عدنا عدنا من الاحساء والقطيف عاو البحرين والعراق، وكلكم اهلنا يا حوا هالدمعة خل اقرالك وسمعها لزينب وانت في جوار هذه العظيمة، تقول له يا حسين يا ابن ام الاشد ايوا اصعب علينا يا خويا نرد بيا هضم الارض المدينة. اي صار ثلاث ايام باكر وعقبهم زينب موجوده يا ام اخوها، تقول صار ثلاث ايام ايام قبرك قعدنا وما خلصت هموم اللي يا حسين عيد يا من جبتنا من المدينه قوم ردنا شلون ارجع للمدينة اخويا يا من جبتنا من المدينة قوم ردنا بس اليتامى والحرام تدري بقينا. ارفع ايدك يا الله